بالنسبة لي حنا قدمنا داكشي اللي علينا، يمكن طيلة 90 دقيقه، اللاعبين مشكورين، قدموا اللي عليهم. ملي كتلعب مع une équipe بحال الوداد، بحال les équipes الكبار، فكنظن يعني عندهم لاعبين مجربين، عندهم لاعبين خبره، ضروري غتلقى معاهم مشاكل. ولكن الحمد لله يمكن استطعنا ان نحدوا من الخطورة ديالهم يعني في بعض الاوقات ديال المباراه. كان بالامكان ديالنا اننا نخلقوا لهم مشاكل، بعض الهجمات المرتده، كان بامكاننا ان نسجلوا الهدف، ولكن وقع يمكن له شيء اخر. لاعب مغربي بالنسبة لي انايا، surtout في المباريات في الاخر ديالها دائما كتقل شوية la concentration، يمكن عدم التركيز. وحنا تحدثنا مع اللاعبين بان فريق الوداد البيضاوي surtout في الضربات الثابتة كيكونوا يعني كيخلقوا مشاكل l'adversaire بزاف، واستطاعوا انهم باش يسجلوا هدف من ضربه ثابته. كما قلت لك، قلت la concentration شويه، ما كانش ال marquage اللي عطينا انه في ديك الدقائق الاخيره، فكنظن استطاعوا انهم باش يسجلوا هدف. كنقول لهم مبروك عليهم ثلاثة النقاط. حنا بالنسبة لنا يمكن ضيعنا نقطة على حسب المجريات ديال المباراه. يمكن ما كانوش les occasions اللي غنقولوا حنايا les occasions اللي كانوا ديال الاهداف، لا من جانبنا لا من جانب فريق الوداد البيضاوي. مبروك عليهم ثلاثة النقاط. حنا نفكروا ان شاء الله في المباراة القادمة يوم الاثنين. نتمنى ان شاء الله اننا المباراة القادمة نكونوا احسن من اليوم ان شاء الله. شعيب، الخلل فين كان يعني اليوم بالنسبة للسوالم؟ شفناك تفاعلتي مع مجموعة من الفرص، يعني الخلل ديالكم فين كان بالضبط؟ شوف، ملي كيكونوا عندك بعض الركائز اللي كتعول عليهم وكتخلى عليهم في اخر لحظه، فكنظن كتلقى بعض المشاكل. كتلقى حتى اللاعبين اللي كيدخلوا في المكان ديالهم déjà ما عندهمش la compétition، يعني ضروري كيكون واحد الخوف، ضروري يكون واحد التخوف شوية من المباريات. فكنظن يعني احنا الحمد لله يمكن احنا l'effectif اللي عندنا هذه السنة هذه، à part الناس اللي à part les 11 départ اللي كيدخلوا، بالنسبة للدراري les remplaçants يمكن عندنا يمكن نقدر نقول لك احسن من الموسم الفارط. ان شاء الله اللاعبين مشكورين كما قلت لك على المجهود اللي قدموا اليوم، ونتمنوا ان شاء الله اننا نرجعوا للسكه ديال الانتصارات في المباراة القادمة.